التضامن. مرحبا بك أخي الدكتور عماد. مساء الخير أستاذ علي، لك ولضيوفك وللأخوة المشاهدين. مساء النور. لعلك استمعت إلى ما قاله أو على الأقل بعض ما قاله سماحة الشيخ محمد الحاج حسن، وأنه هو أولا وكنا نتحدث عن الفصائل المسلحة التي تحارب الإرهاب الآن. قال هاتوا من بينهم من لا يؤمن بالتكفير، وكلهم كما تعرف لأسباب ذات طبيعة طائفية في بعض الأحيان أصبحوا تكفيريين بالجملة والمفرق، والأمر الذي لا يبرر الثقة بأي شيء يفعله. وقال أيضا، وهذه جزء من كلمته الأخيرة أنقلها بالنص، قال أن الشعب السوري قرف مما تفعله الجماعات المسلحة في سوريا، كما أنه قرف من دكتاتورية النظام وفشله في الأخذ ببرنامج الإصلاح. ماذا تقول أنت أخي الدكتور عماد الدين خطيب؟ بالحقيقة يعني أنا تابعت الحلقة كاملة من بداياتها، ويعني في عندنا أكثر من نقطة أستاذ علي إذا بدنا نحكي فيها لحتى ننصف الآخرين أو ننصف نعم تفضل المشاهدين بالموضوع الذي طرح اليوم، وهو طبعا محاربة المعارضة لتنظيم داعش. هذا موضوع أنا راح أجي عليه بس بالنهاية، لأنه فعلا الحوارات على ما يبدو عم تخرج عن الموضوع، وبالتالي وكأننا أمام مواضيع إنشائية. دائما المواضيع تتكرر، ودائما نحاول يعني تشويه هذا الحراك الشعبي السوري. ليعلم الجميع بأن ما جرى في سوريا منذ 5 سنوات يختلف عما جرى في سوريا في الثمانينات. في الثمانينات كان هناك جماعة الإخوان المسلمين، عصابات للإخوان المسلمين تم القضاء عليهم، وبالتالي لا يمكن تشبيه الحالة السورية اليوم بالحالة في الثمانينات من القرن الماضي. وهي نقطة واحدة. النقطة الثانية، يعني عندما نحاول اتهام الحراك الثوري في سوريا أو الحراك الشعبي في سوريا بأنه منذ البدايات هو حراك إرهابي أو حراك تكفيري، أنا أمامي الآن على الكمبيوتر خطاب الرئيس بشار الأسد بتاريخ 30/3/2011. الرئيس يعني لا أعلم من يتكلم، هل لم يستمع لتلك الخطابات؟ وأنا أعتقد بأن كلنا كنا نتابع كل كلمة تصدر عن النظام. إذا كان بشار الأسد تحديدا يعترف بصحة الحراك القائم في سوريا، وحرفيا يقول يجب علينا أن نكون واقعيين وواضحيين، وليس كل من خرج متآمر بيطلع علينا الأخ أنور الصري أو بيطلع غيره بأن لك الثورة من بدايتها هي تآمر على الشعب السوري، هي إرهاب، هي تكفير، هي يعني هذه مواضيع. يعني يجب أن نحترم على الأقل عقلية المشاهد من أجل أن يحترمنا على الأقل عندما يتابع حوار سياسي أو حوار يتعلق بالشأن السوري والحالة السورية. بالنسبة للشيخ محمد حسن غندور، أنا اليوم حقيقة أتفاجأ بهذا الخطاب الذي أطل. قد يكون معذور لأن لديه ردة فعل، وردة الفعل أساسها لأن هناك فصيل اعتقل أخوه وسلمه إلى داعش. إذا أنا أذكر الأخ الشيخ محمد حسن غندور ليقارن بين نفسه وبين أبناء الشعب السوري. هو بمجرد تم اختطاف أخيه، ونتمنى أن يكون على قيد الحياة ولا يتم تصفيته من قبل تنظيم داعش. الكل يعلم بأننا نحن ضد هذا التنظيم. هذا التنظيم دخيل على سوريا بأفكاره بمقوماته، ولكن أنا أقول إذا كان اختطاف أخيه جعلت منه يتحامل هذا التحامل على المعارضة السورية، فما بالك بالسوريين الذين العائلات السورية أو الأشخاص الذين قتل منهم من قبل عناصر النظام أخوه وأبوه وأمه أو أخته، وفي كل بيت أصبح هناك أكثر من شهيد.
ما هو ردة الفعل مع هؤلاء؟ ألا تستوجب عليهم حمل السلاح لمواجهة قوات النظام والميليشيات التي تشاهدها؟ يعني يجب علينا أن ضع إصبعتك في عينك، مثل ما بتوجع غيرك. إذا يعني هذه الحالة قد يكون هو يتكلم اليوم من ردة فعل، لأنه يعني منذ بداية مشاركته على القناة من خلال الحوارات التي كانت تجري معه لم يكن في يوم من الأيام متحامل على المعارضة السورية أو حتى على الفصائل المعارضة. والتسجيلات موجودة، إذا أحب أنا أستطيع أن أزوده بها وأذكره بكلامه. يعني ليس معقولا كما يقول بأن كل من حمل السلاح في خندق المعارضة هم تكفيريون وزنادقة. أنا أستغرب يعني لماذا هذا الكلام، وأنا أريد أيضا أن أذكره من الذي حمل أو رفع رايات يا لثارات الحسين في سوريا. هل قتل الإمام الحسين رضي الله عنه في سوريا؟ ومن الذي تغنى؟ إن كان لا يعلم فليعلم. من الذي تغنى عندما دخلت ميليشيات حزب الله إلى مدينة القصير وهم يغنون ويرددون، والأغنية موجودة على اليوتيوب، ويقولون زينب لن تسبى ثانية. هل سبيت زينب رضي الله عنها في القصير؟ يعني أنا أستغرب لماذا هذا التحامل الفجائي لمجرد ردة فعل لتنظيم إرهابي كلنا يعلم بأننا قاسينا منه الأمرين، وهو الذي أضر بالثورة السورية بالدرجة الأولى، وهو الذي شوه الثورة السورية. نحن لا ننكر بأن هناك غرباء انطووا تحت الفصائل المقاتلة أو الفصائل المعارضة في سوريا. أنا أريد أن أؤكد أيضا للشيخ محمد حسن، ليست يعني لا تغرك الأسماء التي تم رفعها أو تسميتها لتلك الفصائل في سوريا. تلك الأسماء التي تدل أو تحاول الإيحاء بأن الثورة في سوريا هي ثورة إسلامية لأنها خرجت من المساجد. نحن نرفض أن تكون الثورة في سوريا ثورة إسلامية. خروجها من المساجد كان لأسباب الكل يعلمها، لا نريد أن نعيد أن نذكر بها على الإطلاق. لذلك أيضا أريد أن نذكر بما قاله الأستاذ أنور بأن وحدات الحماية الكردية تنسق مع الجيش السوري أو مع الجيش العربي السوري. طالما وحدات الحماية الكردية هي تنسق مع قوات الجيش العربي السوري، لماذا يصرون ومن النظام ومن خلفه روسيا لماذا يصرون على إشراك صالح مسلم مع وفد المعارضة؟ يعني طالما هم على وفاق الأكراد أو وحدات الحماية الكردية مع النظام، لماذا لا يكون صالح مسلم بطرف النظام؟ لماذا يطالبون إشراكه بطرف المعارضة؟ أم أن المقصود من العملية هي وجود خلل أو إفشال المفاوضات التي تجري في جنيف وتوافق عليها الدولتان الكبريتان أمريكا وروسيا؟ نعود إلى موضوعنا الأساسي. يعني أنا أستغرب لماذا مطلوب من الفصائل المعارضة في سوريا والتي تقاتل داعش أن ترمي السلاح. أصلا كلنا يعلم بأن وجود داعش، وقلتها أنا منذ أيام، وجود داعش في سوريا هو لمصالح دولية ومصالح إقليمية. الكل يحاول استثمارها وفق منظوره ووفق رؤيته لهذا التنظيم في سوريا بماذا يخدمه. وقلنا منذ انعقاد جنيف 2 بأن النظام كان يرغب أو كان يغض الطرف عن تنظيم داعش حتى يقول بأن في سوريا تنظيم داعش هو التنظيم المعارض للنظام، وبالتالي يجب تخيير العالم ووضع العالم أمام أحد خيارين، أما النظام أو داعش. الآن المعارضة، وأنا منذ بدء وقف الأعمال العدائية في سوريا قلت لماذا لا تقوم المعارضة بمحاربة تنظيم داعش وبالتالي طرده من كل المناطق التي تسيطر عليها؟ يقول آخر
بأن هذه العملية أو هذه الأعمال القتالية التي تجري بين المعارضة وداعش هي من أجل تلميع الصورة أو تحسين هذه الصور. يا سيدي، هل قرأت يا أستاذ علي ما ورد في تقارير نشرت على الانترنت منذ أيام بأن المعركة التي جرت في مدينة تدمر هي عبارة عن كانت مسرحية أو أقرب إلى عملية تدريب عسكري جرت في المنطقة؟ حتى الآن لم نشهد أي قتيل من داعش. كيف سمح النظام ومن معه أن ينسحب هذا التنظيم من مدينة تدمر وحتى مدينة السخنة كما أرض صحراء كان يقال جرداء ليس فيها احتلال على الإطلاق، واستطاع هذا التنظيم سحب قواته وآلياته وعناصره بالكامل، سحبها مسافة 40 كيلومتر لم يعترض عليها أحد. إذا يكفينا عملية مداهنة ويكفينا عملية تزوير للحقائق ولنتكلم بالحقيقة. الإرهاب في سوريا لا يمكن طرده أو تنظيف سوريا من الإرهاب إن لم يتم توحد أبناء الشعب السوري جميعا، يعني حتى نستطيع القضاء عليه بشكل قطعي. لأنني قلت سابقا ما الذي سوف يضمن مستقبلا إن تحولت أو تفكك داعش والتنظيمات المتطرفة إلى فصائل وأصبحت عبارة عن خلايا نائمة في المدن والمناطق السورية. يجب علينا جميعا أن نعي هذا الموضوع، وبالتالي أن نؤمن كل شبر في سوريا وتحريره من الإرهاب الذي يضرب الكبير والصغير. من الذي يرتكب الأعمال الجريمة؟ يعني استغرب أنا الكل يقول من الذي قتل، من الذي دمر، من الذي يملك طائرات، من الذي يملك صواريخ سكود، من الذي يملك الصواريخ وعيوط المدى. هل هذه الأسلحة هي موجودة مع التنظيمات حتى لو كانت تنظيمات إرهابية؟ من أين حصل داعش على كافة الأسلحة التي هي بحاجته؟ كيف استطاع نقلها من الموصل مسافة 400 كيلومتر إلى مدينة الرقة ولم يتعرض له أحد على الإطلاق؟ يعني ركب من السيارات أو القاطرات التي تحمل الأسلحة والصواريخ والدبابات التي تركتها الفرق الثلاث العراقية التي انسحبت من الموصل، نقلها داعش إلى مدينة الرقة ولم يعترض سبيلها أحد على الإطلاق. إذا هناك مصالح لدول سواء للنظام أو دول إقليمية أو دولية لرعاية داعش وبقائها في المنطقة. طيب أخي الأستاذ عماد الدين الخطيب، أوضحت الموقف الذي أردت أن توضحه، والحقيقة الماثلة أمام العيان هي الفكرة